لا انا كنت قايلك مودة يا شكلي كده غاشي غلط. لا غلطانة، انا ما مودة. لا ما مشكلة، للمهم كده شكلك انت البنت اللي جات جديدة في الحلة دي صح؟ ايوه صح، انا بالضبط كده انا جيت جديدة. عارفه يا سمها، انا ليه اسبوع بجي بشرك في العمود ده، بس ده خصيصا ليك انت. وبعدينك يا اخي والله لازم انا لما اشوفك ما اعرف انا مباشر كده نفسياتي كلها يا اخي بتكون الدنيا دي يعني كانه شايف لي يا اخي انا ملاك عديل. الظاهر انه انت ما عندك موضوع، وانا اعمل لك شنو يعني؟ خلاص عشان ما نصرف عربي كثير واوقفك في الشارع، ده رقمي، لو احتجتي اي حاجة، ترهيب اي حاجة في بالك بس انت تجي لي، وعندي لك بعدين موضوع ضروري يعني. تمام يا بيبي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا ما شاء الله تبارك الله حالاتك يا استاذه. قالوا لي انت جاية من الخرطوم صح ولا ما أيوة صح؟ صح، انا جاية من وحالاتي يا ناس، شوف الصوت ده يا اخي. يلا ده حابة اقول لك welcome to the area بحالاتك السمحة دي، بتوبك النظيف ده، بالاندومي الشالوه ده. انا حابة اقول لك you are very beautiful beautiful beautiful. beautiful لو سمحت تقوليها كده. beautiful. يلا نورت الحي بعيونك السمحة، وانا حابة اقول لك تقول لي شنو؟ take this number me, you know, take I love you. لا يا صاحبي ما مشكلة يا أخي. انا الزولة دي سرقت قلبي عديل يا أخي. يا أخي قلبك يا أخي، أنا أفحنك في الدنيا دي ما حنك قلت لها، ما في حاجة ما قلتها لها. شباب. بسم الله الرحمن الرحيم. قلت لي رقمك كم؟ 09. لا ما معك، انت مع صاحبك، هو انت بتعرف تحني؟